في أوائل شهر آب عام 1933 أعلنت الحكومة العراقية برئاسة رشيد علي الجيلاني الجهاد ضد الآشوريين اللاجئين من منطقة هكاري إلى العراق، ولكن لم يكن الجهاد دينيا بل قوميا وسياسيا. وخرج الجيش العراقي بقيادة بكر صدقي متجها إلى شمالي البلاد لإبادة هذا الشعب الذي يشكل تهديدا للأمن الوطني وتأثيره على استقرار المنطقة وفق ما تداولته الصحف المحلية العراقية آنذاك. وقامت الحكومة العراقية بتحريض القبائل العربية وتجنيد شرطة غير نظامية من الأكراد لمعاونة الجيش للتطوع في العمليات الجهادية والتوجه نحو الشمال لمقاتلة الآشوريين. وأصبح كل فرد آشوري في الشمال وفي بلدة سميل على وجه الخصوص معرض لكل صنوف الاعتداء والقتل، فهرب الكثيرون منهم خوفا على حياتهم. ولكي نفهم القصة جيدا علينا العودة قليلا إلى الوراء ليتسنى لنا معرفة الأسباب التي جعلت الحكومة العراقية أن تتخذ هذه الخطوة العدوانية ضد الآشوريين. فخلال فترة استقلال العراق عام 1921 قرر بطريرك كنيسة المشرق مار شمعون الثالث والعشرون المطالبة بحكم ذاتي للآشوريين في شمال العراق، كما عرض البطريرك هذه القضية على عصبة الأمم عام 1932. وقد استلمت عصبة الأمم في الفترة بين 1931 و 1932 5 وثائق من الآشوريين في العراق حددوا فيها مطالبهم قبيل انتهاء الانتداب البريطاني في العراق. ووصلت الوثيقتان في تشرين الأول عام 1931 من قبل مجموعة من القادة من بينهم مار شمعون، حيث طالبوا فيها بنقل اللاجئين إلى دولة تحت سيطرة قوة أوروبية، وفضلوا سوريا التي كانت لا تزال تحت الانتداب الفرنسي. ولم تعترض بريطانيا أو العراق على هذا الطلب، غير أنه لم يتطوع أي طرف لتحقيق هذه المطالب.